أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي أخذ الميثاق على البشرية في عالم الذر وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. وأشهد أنه الله الذي لا معقب لحكمه ولا راد لقضائه سبحانه وتعالى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن عمل لا يرفع ومن عين لا تدمع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب له. بداية نحمد الله جل في علاه الذي أسبغ علينا هذه النعم والآلاء، فبأي آلاء ربكما تكذبان. ونحمده جل في علاه أن يسر هذا اللقاء المبارك مع هذه الوجوه الطيبة النيرة المحبة لكل فضيلة وخير أجزلها الله الأجر والمثوبة. وهكذا يجب دائما أن يكون المسلم على حرص عظيم حتى لا يضيع هذا الدين، فضياع هذا الدين إنما هو بالتغافل وبعدم إعطاء المسؤولية التي أناط الله بها عباده. فحق أيها المسلم أن تجتهد في تحصيلك لدين الله جل وعلا، وأن تكون دائما وأبدا تحرص أيما حرص على كل شيء يلقن من كتاب الله وحديث رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. والحرص على العلم من الجهاد في سبيل الله، وهو من أعظم أنواع الجهاد في هذا الزمان. فإذا أردت أن تحدث نفسك بالجهاد وتطمح أن تكون مع المجاهدين فعليك بهذا السبيل. فلا يظن أن الجهاد هو رفع السيف على العدو فحسب، لا، وإنما الجهاد هو أن يرفع الإنسان جهله وأن يحصل علم ربه ونبيه صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يعبد الله على بصيرة، وأن يتفانى في كل شيء يخدم هذا الدين
وأن يضحي في سبيل نصرته، وأن يجمع شمل المسلمين إما بكلمته وإما بماله وإما بتأليفه وإما بتأطيره وتنظيره، فكل ما يخدم هذا الدين يعد جهادا في سبيل الله. وإن كانت الهمم أميتت في زماننا بسبب تغافل المسلمين عن واجبهم أو بسبب آخر كازدحامهم على دنياهم وتنافسهم فيها، فكل هذا لعمر الله مما ينغص عليهم حلاوة هذا الدين، ومما يسبب لهم النكبات والمنغصات. والمسلم في الحقيقة يعني يجب عليه أن يعرف حق المسؤولية التي أناطها الله به، فهذه المسؤولية عظيمة وجسيمة، فقد أبت الجبال أن تحملها لكن حملها الإنسان، ولكن صدق الله جل جلاله أن جعله ظلوما جهولا، وكان الإنسان ظلوما جهولا، فظلم العبد لا يزال قائما ولا يزال ولا يصرف إلا بالعدل، والجهل لا يزال قائما ولا يرفع ولا يزال إلا بالعلم. وأين هو العلم اليوم؟ أين هو طلبه؟ وأين هو البحث عنه؟ وأين هو التنافس فيه؟ ووالله لن تحظى بالجنة إلا إذا رفعت جهلك واستغفرت ربك وسألت الله أن يعفو عنك وأن يجعلك من المنيبين المقبلين التائبين المحبين المذعنين المنكسرين. سل الله أن يوفقك، وسل الله أن يرفع همتك، وسل الله أن يقومك، لأنه كثير من الناس اليوم ظنوا أنفسهم أنهم خلقوا لدنياهم وما خلقوا لأخراهم. كثير منهم اليوم ظنوا أنهم خلقوا لبطونهم وفروجهم وجمع أموالهم وما خلقوا لطاعة ربهم وتوحيد خالقهم. ولذلك يجب على الإنسان أن يستوعب هذا الأمر وأن يعرف قدره وأن يجهد نفسه ويحاول إن شاء الله تعالى أن يزاحم الفضلاء وخيار الناس على هذا الخير. فمثلا كل مجلس يعقد في دار الدنيا لخدمة التوحيد والسنة فهذه من المجالس التي ينور الله بها هذه الدار، لأنه في الحقيقة أيها الفضلاء يجب على المسلم أن يستغفر ربه وأن يعرف قدر واجبه، وأن هذه الدار صارفة إلى زوال بكل ما فيها، وما عند الله خير وأبقى. فقدم لصحيفتك ما ينور مقامك، اترك بصمة تنور لقاءك أمام الله وتشهد عليك هذه البصمة بالخير وبالتفاني وبالتضحية وبالجهاد في سبيل الله في نصرة هذا الدين، وأن تكافح من أجله، لأنك لن تجد ما ينفعك يوم لقاء الله إلا ما قدمت من عمل صالح. لا ينفعك رصيدك البنكي، ولا تنفعك أموالك ولا أولادك ولا أزواجك
وكل لذة تنعم بها في دار دنياك لا تنفعك يوم لقاء الله، لا ينفعك إلا ما قدمت من عمل صالح، واجعله لله. فإياك أن تجعله صالحا وترائي به الناس، إياك أن تجعل عملك صالحا وتريد به وجوه الناس، وتريد به ثناء الناس، وتريد به شكر الناس. اجعل عملك صالحا وابتغي به وجه الله. فكل من لم يفهم واجب الله وهو الاعتصام بحبله والاعتصام بحبل رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، فكل من تغافل عنه هلك. كل من تغافل عن هذا الواجب هلك. فبدل أن نجهد أنفسنا لتصفية هذا الدين مما دخل فيه، وأن ننتصر إلى التوحيد الخالص لله، وأن ننبذ كل المعتقدات الفاسدة التي أدرجها كثير من الفرق في الإسلام ونسبوها إليه زورا وبهتانا، فلا بد أن نجتهد لتحضير كل هذه الأمور ولصرفها ولزوالها، كل على حسبه، كل على حسبه، حتى تكون ممن ينتصر لهذا الدين وينتصر لصفائه ونقائه، وتكافح من أجل نصرة الوحي. لما؟ لأن الله أراد بك خيرا، لكن غيرك لا يعرف هذا الأمر، كأنه خلق لهذه الدار، وكأنه لا يبعث يوم لقاء الله والله لا يحاسبه. هذه هي الغفلة، هذه هي الغفلة مع الأسف. فكان العلامة ابن القيم وكلامه القيم رحمة الله عليه يقول: إياكم والغفلة فإن الغفلة نوم ثقيل. إياكم والغفلة فإن الغفلة نوم ثقيل. فمع الأسف أنت تريد الخير للناس، لكن الموفق من وفقه الله، الموفق من وفقه الله. منا من يأتي إلى باب المسجد ولا يوفق أن يصلي مع المسلمين. فقصدي والمفيد من كلامي لا بد للإنسان أن يجتهد لخدمة هذا الدين وأن يحرص عليه، وليعلم كل مسلم منذ أن كلف من قبل ربه وبلغ الحلم فإن الملائكة تكتب من الحسنات والسيئات ما الله عليم به. فحق لنا أن نستغفر الله أيها الإخوة الكرام ما مضى من حياتنا، والله سيحاسبنا لا محالة، ونسأل الله أن يفعل بنا خيرا، فإننا لا نقوى على أدنى عذابه. نرجو الله أن يسامحنا وأن يتجاوز عنا وأن يغفر لنا إن شاء الله تعالى. لعلنا أيها الإخوة نقفز إلى تتمة أحاديث الأربعين للإمام أبي زكريا شرف الدين النووي رحمه الله، واليوم إن شاء الله تعالى يطالعون حديث الرابع من أحاديث الأربعين. فليتقدم أخونا عمر ليسمعنا حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه الأربعين النووية في الحديث الرابع: عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة،
ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر ب4 كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. إذن هذا هو الحديث الذي سيكون محطة لمعرفته وشرحه وبيانه إن شاء الله تعالى. وليعلم الإخوة أن الله أكرمكم بحديث نبيكم. وتصوروا لو صلى أحدكم لوحده في البيت لا يجد اللذة إذا صلى مع إخوانه في المسجد، أليس كذلك؟ كذلك قد تقرأ هذا الحديث لوحدك، وقد تعرج على شرح أهل العلم، ولكن حينما تكون مع إخوانك تجد اللذة وتجد الحلاوة وتجد الإيمان ينشأ من جديد ويرتقي من جديد ويعظم الخير وتغشاك رحمة الله الرحيم. فما فائدة البعث والإرسال؟ فما فائدة البعث والإرسال إذا هذا كان شغل الملك؟ تفهمنا ولا لا؟ مثلا إن لله ملائكة سيارون في الطرقات يلتمسون حلق العلم. إن الملائكة لا تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. إذا كان هذا الملك كلف بالنفخ في رحم المرأة فما هي الغاية لبعثته وإرساله؟ علاش؟ لأنه الحديث فيه يرسل إليه الملك يأتيه. فهمت الآن ولا لا؟ طيب، ما الفائدة من ذلك؟ البعث والإرسال بمعنى هنا الأمر، يأمره الله، وليس الإرسال أن يأتي، هذا أمره. فهمتم الآن؟ يعني يأمره الله، فيأمره الله بكذا وكذا. وفي رواية سكت عنها الحافظ في الفتح فيقول: انطلق إلى أم الكتاب فإنك تجد قصته، هذا الذي أي قصة وقصة هذه النطفة، قصة هذه النطفة. فينطلق فيجد ذلك في هذا الكتاب، وفيه كتابة، وتكون هذه الكتابة في اللوح المحفوظ مفصلة، شملت كل شيء يتعلق بهذه النطفة. وبمعنى يرسل إليه الملك قد يفسر هنا حينما يقول الله للملك: انطلق إلى قصة هذه النطفة ستجد تفصيلها في أم الكتاب. علاش؟ لأن هناك رواية ساقها البخاري رحمه الله، اسمعوا الإخوان جزاكم الله خير، من حديث أنس
إن الله وكل بالرحم ملكا، إن الله وكل بالرحم ماذا؟ ملكا، فيقول إي ربي أذكر أم أنثى؟ الملك يسأل ربه هذه النطفة ينفخ فيها، وليس للملك إلا أنه يأمر ما أمره الله به، فالملك مأمور والله آمر سبحانه وتعالى. فيقول الملك لله أذكر أم أنثى؟ وفي حديث عبد الله بن عمر إذا مكثت النطفة في الرحم 40 ليلة جاءها الملك فقال اخلق يا أحسن الخالقين، اخلق يا أحسن الخالقين، فيقضي الله ما شاء، ثم يدفع إلى الملك فيقول يا ربي أسقط أم تام؟ أسقط أم تام؟ واش غادي يكمل ولا يقدر يتزاد شي شوية وما يكملش ولي سقط؟ فيبين له ثم يقول أواحد أو توأم؟ أواحد أو توأم؟ فيبين له فيقول أذكر أم أنثى؟ فيبين له ثم يقول أناقص الأجل أم تام الأجل؟ فيبين له ثم يقول أشقي أم سعيد؟ أشقي أم سعيد؟ فيبين له ثم يقطع له رزقه مع خلقه فيهبط بهما. وفي رواية عبد الله بن ربيعة عن ابن مسعود فيقول اكتب رزقه وآثاره وخلقه وشقي أم سعيد. إذا انظروا سبحان الله يا إخوان. ولذلك هكذا الإنسان يجب أن يعظم ربه. فمن الذي يضاهي الله في خلقه؟ لا أحد. ولكن الناس في زماننا زاحمت ربوبية الله وزاحمت ما اختص الله به، والله أعجز كل شيء عن خلقه سبحانه وتعالى. ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه، أي ما هو الرزق الذي سيكون من نصيبك. ولا شك أن الله كتب أرزاقنا، ورزقكم ماذا؟ في السماء وما توعدون. لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فأجملوا بالطلب. إذن هذه الأرزاق قسمها الله. مثل الرزق الذي تطلبه كمثل الظل الذي يمشي معك، أنت لا تدركه متبعا وإذا وليت عنه اتبعك. رزقك جيد. من كانت الدنيا هماه اشتت الله شمله، ديما مفتون، ولا يأتيه من الدنيا إلا ما قدر له، يعني ولا يأتيه من رزقها إلا ما قدر له. شتي كون جيتي عندي الصباح تسوقنا كون خدينا ديك السلعة مشيتي بكري ولا تأخرتي، ما سيقدره لك هو اللي كاين. تقرا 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 حتى الاخر دوز مزيحان ولا سقطي، هذا ما قدره الله لك. كتقول لا ما يمكنش، انا قريت وحفظت ودرت وكذا وكذا، هذا هو الذي قدره الله لك. كيمشي الانسان كيبغي كيدير شي، كيبغي يتفلى في شي عمل يدفع معه يقبل وغيره لا يقبل.
يبغي شي واحد مثلا يقرا في الدين يقول لك انا بغيت ندير الدراسات الاسلاميه نقرا هاد الشعب هذا، كيتوفق فيها وكيتيسر فيها وكيولي داعيه الى الله. كاين شي واحد داخل الدين بالفطره ديالو بالسجيه ديالو ويوفقه الله على طالب علم، غير باخلاقه بادبه بتضحيته بكذا. وكاين اللي عنده العلم ما وفقوش الله تبارك وتعالى، سبحان الله. إذن قضية الرزق الله هو الذي تكفل به، برزقه وبأجله. وإذا أردنا أرزاقنا فعلينا بتقوى ربنا، أليس كذلك؟ ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وأعظم رزق يا إخوان وأن يرزق المرء الإيمان والتوحيد، وإن كان من أفقر الناس، لأنه صاحب الإيمان وصاحب التوحيد إذا انعدم ماله لا يضيق صدره، ربما يكون من أغنى الناس. لما؟ لأنه يعلم بيقين أن الله لو شاء أن يغنيه لأغناه، لكن هو يتلذذ بلاء ربه كما قال ابن القيم استسلاما للقضاء وتلذذا بالبلاء. ويعلم بيقين أن الله سيفتح عليه وسيفرج عليه ويعطيه من رزقه الذي كتب له وقدر له. ويعلم بيقين أنه لا بد له من الأسباب لجلب رزقه، لا بد من كسب هذا الرزق، فلا بد أن يهيئ له السبب. ويعلم هذا من الدين ويعلمه من العلم. وإذا أراد أن يطرق باب العلم باب الرزق وقبل من لدن شركة مثلا، حتى ما إذا دخل إليها منع من جديد، يقول الحمد لله هذا لم يقدره الله. من الذي يؤدبه مع قدر الله؟ هو جمال توحيده وعقيدته في الله تبارك وتعالى ويقينه في ربه سبحانه وتعالى. ولا ما كانش العلم كاين غير الجهل، غادي يقول هذا داولي السحور، ولا عندي شي واحد عدو ديالي داك الشيء علاش عندي العكس، اوتوماتيك تلقائيا. نسال الله السلامه والعافيه. فهمتم اكرمكم الله؟ اذا هذا هو الامر باش تعرفوا نعمه العلم يا اخوان. نعمه العلم هكذا، نسال الله السلامه والعافيه. اذا بكسب رزقه واجله. اذا الاجل يعني حدده الله ولا لا؟ ونحن في بطون امهاتنا. لكن إذا أردنا الزيادة في الآجال ماذا علينا؟ نعم كما ذكر النبي عليه الصلاة والسلام. ولكن أين هي صلة الأرحام اليوم في زماننا؟ فكل شيء يعود علينا بالخير تربص له إبليس، نسأل الله السلامة والعافية. طوبى لمن طال عمره وحسن عمله. قول الله جل وعلا يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. يقول ابن القيم رحمه الله تقوى الله مجلبة في الرزق وفي زيادة العمر، وترك التقوى مجلبة في نقصان العمر حقيقة. فاستدل بهذه الآية المذكورة يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وقال ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية قال نقصان العمر يكون على أمرين. مثلا كتب الله أجلك أنك ستعيش 80 سنة، بقدر ما يقع منك الذنب والمعصية بقدر ما ينقص الله من عمرك. واستدل بهذه الآية يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. قال قد ينقص الله من عمرك حقيقة. والتفسير الآخر قال يمحق الله من بركة عمرك. تقدر تعمر 100 عام لا بركة في مالك، لا بركة في أبنائك،
لا بركة في مركبك، لا بركة في نفسك، لا بركة في زوجك، والو ديما تشكو إلى الله ديما. وهذا هو الذي يحصل لكثير من الناس اليوم، كل شيء كيشكي، محق الله بركته عياذا بالله. إذن بكسب رزقه وأجله وشقي أو سعيد، بحيث الشقاء والسعادة أي مسلك تريدها؟ فالذي يريد أن يسلك مسلك السعادة فإنه يشق الطريق ويصبر ويتحمل، ويعلم أن هذه الطريق مليئة بالأشواك، ويحط واحد العنوان هنايا على جبهته بالدارجة: اللي بغى العسل يصبر قريص النحل. إلا بغيتي توصل للجنة خصك تصبر. إنت بغيتي تكون ما تعبد الله وما تضحي وما تنتصر الدين، وبغيتي تدخل الجنة وانت بخير. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ لا، ما يمكنش. ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ويعلمن الكاذبين. لا بد أن تبتلى. إذا أردت جنة الله جل وعلا لا بد لك من الصبر، الصبر على أقدار الله، والصبر على معصية الله، والصبر على طاعة الله جل وعلا. كلا الحالات لا بد لك من الصبر. وهكذا أيها الإخوة الكرام، فإذا أردت أن تسلك مسلك السعداء لا بد أن تتحمل هذا الطريق، ولا بد أن تكون لله جل وعلا، لأنك تعلم يقينا أن هذه الدار تنقلب عليك في حينك، ديك الساعة تقلب عليك. يعني من هذا الذي يغتر بها. سميت الدنيا دنيا لدناءتها ولدنوها ولحقارة شأنها، لا تمكن صاحبها من الفرح، فسرعان ما تحزنك وتنقلب عليك وتبكيك. كتلقى عرس يقام في حي واحد، وحزن ومأتم يقام في حي واحد. فسبحان الله. فقصدي أن الله تبارك وتعالى إذا أردت أن تسلك مسلك السعداء فعليك بمزاحمة خيار الناس. حافظ على صلواتك، صل النافلة ما استطعت، أيقظ نفسك قبل الصبح ولو بركعتين، صم لله متطوعا، خالق الناس بخلق حسن، قنع نفسك بما أتاك الله، صاحب خيار الناس، جالس خيار الناس، لا تبخل بمجالس العلم، بمجالس الخير. حقق رضا أمك وأبيك، تحرى الحلال، وهكذا ألزم نفسك بقراءة القرآن، واستمر على تلاوة كتاب ربك. حقق واجب الله فيك أن توحده وأن لا تشرك به شيئا. عظم قلبك بالتوحيد وبالإيمان حتى لا يفاجئك قدر الله، لأنه إذا قابل القدر قلبا فارغا من الإيمان تلكم المصيبة، نسأل الله السلامة والعافية. يصير المرء يتسخط قدر الله، يا ربي هذا المكتاب يا ربي،
يا ربي هذه المصيبة اللي نزلت عليها يا رب. وإذا قابل القدر قلبا مفعما بالإيمان قال الحمد لله على كل حال، اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. سبحان الله يا إخوان. هذا لمن أراد أن يسلك مسلك السعادة. أما من أراد أن يسلك مسلك الأشقياء، وإن عظم ماله وكبر جاره وعظم منصبه فهو من أشقى الناس، يتظاهر بالعلو ويتظاهر بالأنفة ويتظاهر بالمال، لكن من أتعس الناس وأنكد الناس. لن تجد السعادة في قلبه، سعادته ظاهرة، يعني ظاهره الرحمة وباطنه العذاب، نسأل الله السلامة والعافية. يعيش المنغصات والويلات ولا يريد أن يظهر ذلك، وإنما يعاني ويقاسم الله عليم به. هذا حال الأغنياء، وقلما تجد غنيا مطيعا، قلما تجد غنيا صالحا، لأن الغنى يطغي. إن الإنسان لا يطغى أو رآه استغنى. الذي يبتعد عن التوحيد يبتعد عن السنة وعن صراط الله السوي لا شك أنه من الأشقياء. المبتدعة أشقياء، والله لا أشقياء بالله يا إخوان. كل مبتدع في وجه الأرض هو شقي، وإن ظن الناس أنه يعيش في سعادة وفي روحانيات، ومن أشد الناس شقاء عند الله ولا لا؟ المشركون من أشد الناس شقاء. الروافض قبحهم الله ولعنهم حيثما رحلوا وارتحلوا ووجدوا، هم من أشقى الناس ومن أنكد الناس ومن أتعب الناس، عليهم سخط رب الناس. وهكذا أيها الأخوة. وأهل السنة لا، أهل السنة ولله الحمد يذكرون بالله فيرجعون. ثم انتقل النبي عليه الصلاة والسلام إلى أمر غيبي آخر. قال عليه الصلاة والسلام: فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى لا يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. تصور، فوالله الذي أقسم النبي بربه، فهو الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. ما هي الأعمال التي تؤدي إلى الجنة يا أخوان؟ الصلاة، الزكاة، الأخلاق، الجهاد، يعني كل عمل صالح إذا كان لله كان مدعاة لدخول الجنة، أليس كذلك؟ سوى لو أنك ترى أحدا من جيرانك يتعهد نفسه ويتفقد حاله ويصادق غيره إلى المساجد، وكثير الصدقة، عظيم الابتسامة، لا يحمل غلا لأحد من المسلمين، يذكر الناس، وش هذا رجل صالح ولا لا؟ يعني تتمنى أن تحظى بصحبته وأن ترافقه وأن تجالسه. وش هذا يعمل عمل أهل الجنة ولا لا؟ شوف ايش قال النبي صلى الله عليه وسلم: حتى ما يكون بينه وبينها لها أشنايا إلا ذراع، كناية عن قربه إلى دخول الجنة. فيسبق عليه الكتاب، القضاء، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار
فيدخلها. هذه المسألة شيبت صحابة رسول الله، بل النبي عليه الصلاة والسلام حملته هذه الحقيقة إلا أن يسعى ربه حسن الختام. وكان دائما يقول في دعائه: اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها. لأنك تخشى على نفسك ولا تأمن على نفسك أن تزيغ في آخر لحظات حياتك. يعني تصور أن الإنسان في آخر لحظات حياته بعدما حج لله واعتمر وصلى وصام وضحى وزكى وفعل كل خير وناصر دينه، لكن في آخر لحظات حياته وهو يودع دار الدنيا عمل سوءا ختم الله له بالسوء فيدخل النار. تصور دابا غادي يجي راسك، غادي تجي نتايا وغتقول: الله جل وعلا عدل حكم، وهاد السنين كلها هو يعبد ربه ويفعل الخير، وفي الاخر عمل سوءا فبه أدخل النار. وديك الأعمال الأخرى تفهمنا ولا لا؟ غتقول هذا ليس من العدل. جهلك ينعت ربك بالظلم ولا لا؟ كمعيار واقع الآن. الإنسان طيلة حياته مشتغل بالطاعة، في آخر لحظات حياته اشتغل بالمعصية فأماته الله على المعصية فيدخل النار. هذا ليس عدلا. هكذا يدعي العلمانيون والمغرضون والذين لا دين لهم والطاعنون في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والطاعنون في ربنا جل في علاه. فنقول هذه أمور اختص الله بها، وليس هناك أعدل ولا أرحم ولا أحلم من الله. والله أرحم بنا من أنفسنا، والله حكيم في تصرفاته وفي أفعاله وفي تسخيره وتقديره، فلا يشك أحدنا في ذلك. وهذا محض اعتقادنا في الله جل وعلا. مقابل ذلك كيف أن الله تبارك وتعالى يعني أدخل الجنة لمن قتل 100 نفس بغير حق، وهو الحديث يعني مادته مقابل ذلك: وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار. ما هي الأعمال التي تفضي إلى النار؟ الشرك، السحر، الزنا، الخمر، العقوق، الربا، السرقة، سب الدين، الاستهزاء بتعاليمه، الكذب على الناس. كل شيء يؤدي إلى النار الإنسان يطرق باله ويقترفه ويقتحمه، كلها أعمال سوء، وربما قد تقتل نفسا وتزهق روحا، وكل هذا عندك. لكن يشاء الله أن يدخلك الجنة أم لا إذا عملت خيرا وحسنا. ربك غفر لمن قتل 100 نفس بغير حق، 100 نفس، وأدخل الله فاعل هذا الجرم الجنة. غفر الله لامرأة وأدخلها إلى الجنة حينما سقط كلبا بعمل واحد. رأت كلبا يلهث التراب فأخذت حذاءها فنزلت إلى البئر فأخذت الماء في حذائها ثم أعطته للكلب حتى يروي ظمأه بعملها هذا.
وقد يبدو صغيرا في أعين الناس، لكن كبر شأنه عند الله، بسببه أدخله الله وغفر له. غفر الله لرجل أزال الشوك من الطريق. لكن نتساءل، إذن العبرة بخاتمة العبد، أليس كذلك؟ طيب صدام حسين رحمه الله لو يتتبع أحدنا حياته، كيف كانت غطرسته وكيف كان تجبره وكيف كان، ولكن في آخر لحظاته ختم الله له بشهادة التوحيد. هؤلاء الروافض يسبونه حينما أرادوا شنقه وينعتونه بأخبث النعوت، لم يشتغل بالرد عليهم وإنما اشتغل بالشهادة، وهذا من تثبيت الله له، وهذه من حسناته سبحان الله العظيم. وإن لم تكن إلا الحسنة التي قدمها، ألا وهي تضييق إطار الروافض في زمانه. ما كانش شيعي كيحلم بها بفضل الله تبارك وتعالى. هذه قد تكون حسنة تشفع له إن شاء الله. وكيف سبحان الله العظيم، وكيف يعني في آخر لحظات حياته وقد ختم الله له بالشهادة. فالعلماء أثنوا على هذه المسألة وذكروا الرجل بكل فضيلة في آخر لحظات حياته. قصدي يا إخوان أن نتساءل مع أنفسنا. النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالخواتيم، وكان يدعو ويقول اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها. إذا خاتمة العبد عنوان لحياته. إذا رأيته رجلا يعمر قلبه بذكر الله وقلبه معلق بالمسجد، واش فعله هذا دلالة على علامة الرضا أم لا؟ يعكس سوسي. لو ترى الرجل بعيدا من المسجد لا يفعل إلا سوءا، واش هذه دلالة على علامة السخط ولا لا؟ ولكن قد تنقلب الأمور، فلا نقول أن من علق قلبه بالمسجد هذه دلالة رضا، ولا نقول أن من ابتعد عن الله هذه علامة سخط. قد يكون المقبل على الله مدبر عنه في آخر لحظات حياته، وقد يكون المدبر عن الله مقبل على الله في آخر لحظات حياته. فلا تغتر لا بلحيتك، ولا تغتر لا بهلالك، ولا تغتر لا بمحفوظك، ولا تغتر بدعوتك، ولا تغتر بتأليفك، ولا تغتر بصحبتك لخيار الناس، ولا تغتر بثناء الناس عليك، وإنما العبرة بخاتمتك، والله يتولى عباده. نسأل الله أن يختم لنا بالحسنى وبسعادة الدارين. والله يا إخوان في مثل هذه الأمور يعني يتوقف المرء، فليس له إلا أن يسأل ربه أن يختم له بكل فضيلة. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. فسل الله أن تكون آخر كلمة تودع بها دار الدنيا هي شهادة التوحيد. فلا تغتر. تراه نبي مرسل مؤيد من قبل ربه، رفع الله قدره وأعلى منزلته، وعلى الرغم من ذلك يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. إبراهيم عليه الصلاة والسلام نبي مرسل عصمه الله ولا يأمن على نفسه الثبات،
فإنما سأل ربه أن يجنبه وبنيه واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. فهمتم؟ هؤلاء الأنبياء يسألون الله الثبات، فما بالك بنا نحن؟ فكيف تتبجح على غيرك؟ وكيف ترى نفسك على غيرك؟ وكيف ترى أن هذه الدروس أنت في غنى عنها؟ رب كلمة يكون لها مقام سهم في القلب فتدفعك إلى ربك دفعا. فعمروا هذه المجالس واستوصوا بإخوانكم خيرا، وكل من يقدم شيئا يجده عند الله. الإنسان قد يغفل وقد يسهو عن الواجب الذي كلف به، ولكن جعل الله من سننه الشرعية التناصح والتذاكر، وقد سماه النبي دينا الدين النصيحة. فتعاهدوا إخوانكم وتفقدوا إخوانكم ولا تبخلوا ولا تيأسوا، وإنما كن دائما فعالا للخير حتى يحبك الله، مصداقا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله عبدا استعمله في الخير. إذا أحب الله عبدا استعمله. يا أخوان، أقول لكم يا أخوان، والله يا إخوان لن تثبت استقامتك إلا بالتضحية، ولا تزال تسأل الله أن يثبتك حتى آخر لحظة، ولو أن يجتمع الإنس والجن على محبتك فسل الله أن يجعلك من المقبولين عند الله، ولا تحمل هم من يحبك، ولكن احمل هم أن يقبل الله منك. محبة الناس لك قد يكون لها معيار دنيوي لا حقيقة له عند الله، كمحبة الناس بعضهم لبعض، وقد تكون محبة لا اعتبار لها عند الله. ولذلك نسأل الله جل وعلا أن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجعلنا إن شاء الله تعالى بإذنه ورحمته وتيسيره وإحسانه أن يجعلنا دائما ممن أذنب فاستغفر، ونرجو الله أن لا يميتنا إلا وهو راض عنا. فالإنسان يخاف يا أخوان. تصور إنسان يحفظ القرآن في آخر المطاف يولي سحاب، يكون من العلماء الذين يدافعون عن السنة، في آخر المطاف يصير عدوا للسنة. يكون من الناس الذين يريدون التوحيد ويكافحون من أجله ويذب عنه وعن أهله، في آخر المطاف يصير مشركا يطوف على القبور. نسأل الله يا أخوانا أن يختم لنا بالحسنى. لو تتبعتم أحوال السلف في آخر لحظات حياتهم لاستغربتم، وهم جبال راسيات، وعلى الرغم من ذلك لا يأمنون شيئا على أنفسهم إلا إذا ثبتهم الله. وانظروا إلى حقيقة أبي بكر وعمر والصحابة، يعني الذي يريد ما عند الله. تصور عمر بن الخطاب بشره نبينا عليه الصلاة والسلام باش بالجنة، وعلى الرغم من هذه البشارة يأتي إلى حذيفة بن اليمان فيقول له: أناشدك الله، هل سماني لك رسول الله من المنافقين؟ ناس يعني سبحان الله العظيم. تصورت غير إذا تنعلك غير شي واحد من العلماء ولا من طلاب العلم كتنتفخ، اللي شفتيه كيبان لك صغيور، هذا غير ثناء دنيوي. سأل الله أن يجعلك من المقبولين
ومن المحبوبين إن شاء الله تعالى. قد يكون المرء فقيرا لا مال له ولا نعل له، ويكون من أعظم الناس عند الله جل وعلا. قد يكون المرء ذا مال ويكون من أبعد الناس ومن أتعس الناس، صلى الله عليه وسلم. العبرة بخاتمة المرء، وذلك دائما يسأل العبد ربه ألا يميته إلا وهو راض عنه إن شاء الله تعالى. نحن الآن نتكلم ونحاول إخواننا، والله هو الذي يعلم مصيرنا. نقر بذنوبنا ونقر بعيوبنا ونقر بكل ما عندنا. تم عيوب لا يريد أي إنسان أن يظهرها لغيره، ولو كان الأمر يتعلق بأقرب قريب، زوجتك ولا شي واحد كاع، لا تريد أن تظهر عيبك لها، لكن عيبك لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. وكما سترنا في دار الدنيا، نسأل الله أن يسترنا يوم لقائه. نسأل الله عز وجل أن يعفو عنا وأن يغفر لنا وأن يتجاوز عنا وأن يختم لي ولكم وللسامعين بكل خير كل فضيلة. ولعلنا نكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه من كل ذنب ومن كل قول بلا عامل، وأعيد حديث رسول الله فأجعله مسك الختام إن شاء الله تعالى. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. نسأل الله جل وعلا أن يكرمنا بفضله. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وبارك الله في الجميع.